السلام عليكم احبابنا وخواتنا. اليوم رانا الجمعة le 22 جوان 2018، box numéro 6، les jeunes parva. Voilà، كيما راكم تشوفو عندهم normalement، ما حسبتلهمش mais عندهم هذيك un mois et demi، عندهم شهر ونص. Ça va، ياكلو وحدهم، الحمد لله. دوك هكذا رجعو يضربو كاع. واش نديرو لهم؟ لازم نعطيو لهم ليتساع. Voilà، بعد ما نقيت لهم ال volière، نقيتها لهم كاع، كانت شوية مدقلصه. Voilà خاوتي، voilà les perchoirs ما déplacer à l'aise. Voilà، والارض كيما راكم تشوفو كنت لهم خدمة، ما عندهم ما يلقط، ما عندهم ما ياكل. وهذاك ال tout autour هذايا خوتي الرمل هذا تاع الواد، روزيتو شللتو من الفوق هكذا. Même الماكلة ياكلو من les mangeoires وما عندهمش واش يلقطو من الارض. Voilà، قبل ما نطلقهم هنايا في ال volière، دوك نوري لكم واش نمدلهم باش يلقاو راحتهم و développaw ان شاء الله تم تم ولقاو صحتهم ان شاء الله. Voilà خوتي، كيما راكم تشوفوا باش الزاوج تاع ال cage ولا تاع ال volière ولا ماشي كيما تاع برا خوتي. تاع برا يسحق كاع les vitamines واش يلقى برا ما عندوش في ال cage. حنا واش نديرو؟ نديرو ال maximum باش نوفرو له، هذه هي باش يلقى روحو ويلقى صحته ان شاء الله. Bon، واش نديرو؟ عندي كيما راكم تشوفو هنايا Fermol بيض، خليتها زيد شوية حتى شربت ملاح، gonflات هايديك، صفيت لها الماء تقعد. عندي بشوية بروكولي هايديك، ماشي بزاف، خاطر كاين ناس بزاف سقساتني واش يوكلوا الفروخه. دوك نوريكم كاع واش توكلوا. هايديك شوية بروكولي ماشي بزاف، pâtée sèche ولا humide كيما حبيتو. هاوليك déjà فيه البق هذاك، هذا malgré فيه les protéines بصح ماشي 100% بروتين خاوتي، تسمى ناقص فيه واحد 40% ولا. وهنايا عندنا خبز مرحي la chapelure، هادية خبز مرحي. ومن بعد واش نزيدو لهم؟ دوك حنا في الخبز مرحي هذا واش نديرو له؟ واش نديرو له؟ راني خادي الكيل تاعهم، هايديك pâtée même humide يصلح normal. هايديك خلطها بيها هنايا. خلطها بيها. دوك واش نزيد لها؟ نزيد لها بروكولي. كل واحد كيفاش يخدم خدمته. انا عندي هكذا والفوها زواوشي، نعطيها لهم بكري، نعطيها لهم. دوك قبل ما ندير ال Permorbide خاوتي، دوك نقول لكم واش نزيد. راح نزيد Eurodigest هدايا normal غير سلاكه عليك، نزيدوهم غرفة واحدة. دوك نقول لكم ماش مليح هذا، هاي واحدة برك هكذا نديروها في ال sac خير باش تخلط لنا مليح. نزيد لها Calcilex. هايك. Eurodigest هذا خاوتي ما يتمدش في الماء، يتمد في ال pâtée. و Calcilex تحب ديرو في الماء ولا في ال pâtée كيما حبيت. Voilà خاوتي انا خلطتها مع ال Calcilex. دوك نزيد لها حاجة مهمة بزاف، هي الفوناكير. هادية فوناكير، هادية en allemand ça veut dire en français vitamine d'élevage. هادية فيها 22 vitamines ماشي بروتين، فيها فيتامين. هذيك نديرولهاش بزاف. و les vitamines خاوتي، les vitamines وحدهم ما يكفيوش، لازم les vitamines، لازم les protéines. Les protéines c'est quoi؟ Bon حنايا كيما نقولو كل واحد واش يدير، كاين اللي يدير les vers de farine، كاين اللي يدير asticots، كاين اللي يدير les pucerons، كل واحد واش يدير. انا هاي ليك درت لا asticots، هاي ليك هادو c'est des protéines animales هكذا. ونزيدو لهم même ال végétal، تسمى animal و végétal. Voilà دوك نخلطهم هنا كاع كيف كيف. غادي نخلطها مع ال Permorbide هادي وحدها، ومن بعد نخلطوهم هنا. Voilà خاوتي هادي كيفاش ولات، هاي ليك vitamines protéines animal végétal، هاي ليك فيها كلش. هادي في نهار نحيها، وكي تكون سخانة بدلها، دير deux fois par jour. وهادي Eurodigest هادي خاوتي مليحة بزاف، هادي مليحة même كي تسيباري الفروخة، كيما قال مليحة déplacement transport، كيما قال هذا هو ال régulateur تاع les intestins تاع الزاوش، هذا هو ال régulateur تاعو، هذا يريغليه bien comme il faut، و même يديفلوبا تم مليح مليح بزاف هذا. ودوك واش نزيدو لهم تاني خاوتي، نزيدو لهم le grain l'huile de grains germés. هادية الزيت تاع ال grains germés نديرو لهم ماشي بزاف، هادي يقول لك مغرفة صغيرة تاع قهوة في كيلو، حنا نديرو لهم نص في مغرفة صغيرة بزاف. Voilà كيما راكم تشوفو راني عمرت، هاهي نص مغرفة، هاهي نديرلهم شوية هكذايا، نخلطوها مليح، نخلطوها bien comme il faut. واش نزيدولهم تاني؟ نزيدولهم البيض، البيض مغلي هاهيك. واش درتلو؟ درتلو شوية عسل لهنايا، عسل، وغلبتها وخلطتها مليح هكذايا. Voilà خاوتي، ودوك نطلقوهم وتشوفوهم ان شاء الله. وهادي هنايا ونحط لهم الماكلة والماء، دوك نفينيها bien ان شاء الله تعجبكم la vidéo. Voilà خاوتي كيما راكم تشوفوا هنايا سترت لهم كلش، هاوليك même الماء مكوانسي ما يطيح ما والو، هاوليك خادم le système كيما راكم تشوفوا. Voilà pâtée البيض، voilà tournesol. Voilà خاوتي نسيت ما قلت لكمش هادية tournesol، هذا النوع هذايا عندي انايا شغل alpiste، شغل البراغه، واللي ما عندوش هدايا ولا اللي كبير عليها شوية يجيب هذاك المرحي، يجيب المرحي و اللي مكسر هذاك يكمل يرحيه ويخلطو تاني ملاح هذاك. نقول لكم خاوتي دوك نزيدو نطلقوهم هذوما وتشوفوهم هنا كاع كيف كيف، وان شاء الله تعجبكم la vidéo. Voilà خاوتي كيما راكم تشوفوا، هاوليك هاو في ال volière، الله يبارك، هايليك حاجة ما خصاتو، ما عندو ما يرفد بالارض. Deuxième هاوليك كيما راكم تشوفوا، هاوليك. وال troisième خاوتي هرب لي وراهو يبالادي هنا لداخل. وين راه؟ كيما راكم تشوفوها وليك ما عندوش وين يروح، بصح ما عندوش وين يروح. يا خاوتي نقول لكم السلام عليكم والخطره الجاية ان شاء الله.